أنا كنت حاسس إني رح ألقطك هون. كلمة تلقطني مو حلوة بحق وحدة مثلي. لأنك ما عم تحكي معي بنوب، وما عم بقدر شوفك كمان. بعد الحريق ما قدرت أعرف عنك أي شيء توليب. يعني بفهم منك إنك كنت خايف علي عن جد؟ مو مصدقة؟ والله اشتقت لك، وانتي ما اشتقتي لي؟ أوه، لا تكون زعلت. انت لوين نازل؟ ركاب سيارتك، تصبح على خير. معقول وصلك وما تعزميني على فنجان قهوة؟ رح حاكيك بصراحة، أنا تعبانة اليوم ومالي لك لوين؟ أنا إلي شهر عم حاول إني أشوفك. قلت لك تعبانة. يلا بقى توليب، والله اشتقت لك. حاسة رح تبكي بعد شوي. توليب، أنا صار لي زمان عم بستناكي هون، مليت وكنت رح أروح. ليش تأخرتي؟ حياتي، نسيت إني موعدتك. السهرة كانت حلوة كتير ويمكن تقلت. وصديقي ما قبل يتركني لحتى يأمن إني وصلت على البيت. وأنا بتشكرك من قلبي على التوصيلة. واجبي. أنا كمان بتشكرك. الطوق. ايه هاد هو. قلتي لي انك ضيعتيه؟ وانت شو بيهمك اذا كان ضايع ولا لا عمر؟ كل هالسنين ما نسيت الشيء اللي صار توليب؟ لساتك لهلا متضايقة مني؟ ليك.